السلام عليكم الاخوان، حياكم الله. اليوم راه تنتواجدوا في السوق ديال اثنين ديال قلعه السراغنه. نشاركوا معكم الخير اللي تقدينا. السوق ما صورناش، نشاركوا معكم غير الخير اللي تقدينا. اللهم بارك. قدينا شي بركة ديال الخروفه، وتقدينا واحد الفرخ خروف مليح في المواصفات، وهاد جوج حواله هادو انوك مرشومين سوبير اللهم بارك، وديال الكساب واحد مشريين بجوج، ديتهم بجوج هادو من عند كساب واحد اللهم بارك، راه مرشومين سوبير اللهم بارك. والصغر واحد ثني واحد رباعي في هذا رباعي اللهم بارك. قد الكاميرا مع السن رباعي هو الاخوان الله يبارك تبارك الله. راه الاخر هذا ثني اللهم بارك تبارك الله. السوبير ها الايسا هي فين هي؟ سوبير ايس اللهم بارك راه سوبير. هذا راه محيا ليه الايسا، هي كاينه النجمة والاسم محيا ليه. ها هي فين هي الايسا، هي في الجنب شتيها. ها هي فين هي، هي اللهم بارك تبارك الله. حواله القرقاع تبارك الله اللهم بارك تبارك الله مليح اللهم بارك تبارك الله. غنشارك معكم المشرى وكل شيء. انا راه تنقول المشرى والرزاق الله، الله اللي تيرزق. المشرى 15000 ديال الدرهم بجوج بهم اللهم بارك تبارك الله. 300000 بجوج بهم بحال 7500 درهم الواحد الله يبارك تبارك الله. زور السعيدة تجي هذا، زيد زيد نادي زيد زيد. راه تبارك الله سلعه وثمن مناسب، ثمن زوين، ثمن زوين اللهم بارك. راه هذاك، راه السوبير تا هو زين ولا سوبير الله يبارك تبارك الله. سيري سيري هاي طلق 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 زين طلقوا كال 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 بارك الله بارك الله اللهم بارك تبارك الله. ولا راه ملاح الله يبارك. خلينا نمشيو ليه. سير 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 حيد حيد عزين كال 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 بارك الله الله يبارك بارك الله. ولا راه ملاح الاخوان اللهم بارك تبارك الله الله يبارك. زيد قاعد قاعد ولا تجي قاعد قاعد يطلعوا قاعد زيد قاعد يطلعوا ولا تجي كاري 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 بارك الله. اوه فراني فراني حنيني. الفولات راه ناضيين ولا اللهم بارك تبارك الله الله يبارك. كما قلت كما سمعتوا الثمن 15000 ديال الدرهم اللهم بارك. خلي باقي نترقوا معاهم بالكاميرا، خليهم يتبعوهم بالكاميرا. بارك الله المليح اللهم بارك الاخوة. ولا سوبير جمال اللهم بارك تبارك الله الله يبارك. والصغر واحد ثني واحد رباعي، الصغر كاين تبارك الله وديال الكساب واحد كما قلت لكم. كما سمعتوا الثمن راه 15000 ديال الدرهم بجوج بهم الله يبارك مليح. الكساب ديال الرجلين تبارك الله مواصفات راه محرين تبارك الله الله يبارك تبارك الله. قاعد العياشي قاعد. يلا خليهم يمشيو، خليهم يمشيو نشارجيهم الدراري. سيروا على الله، سير قاعد مع الزين نشارجيهم. سير سير شارجيهم هما الاولين، سير على الله، سير شارجيهم هما الاولين نشارجيو السلعة الاخرى. يلا باغي فريخ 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 ارى الفريخ ارى الفريخ ارى اللي شاركوا معكم هاد الخير اللي تقدينا اليوم. راه السلعة راه كاينه موجودة في السوق، ولكن راه تنبغيو نشريو ثمن زوين. راه ديما تنقولوها لكم، راه تنبغيو نشريو ثمن زوين باش تطيح السلعة للمتتبع بثمن زوين على السوق الله يبارك. هنا راه شارين الخروفه، شارين شي خرفان بنكملوا واحد السليعه المتتبع ديالنا من اكادير. راه جبنا اليوم شي 4 اللي شرينا ولا 5، نكملوا ليه كنا بنكملوا ليه اليوم، ولكن حتى الغدا ان شاء الله اللهم بارك. هادو شد مولاهم 120 هادو الله يبارك. طلق اللهم بارك تبارك الله. تنبغيو نشريو ثمن زوين الخوت بارك. فريق راه مليح d'origine تا هوايا راه انوك تبارك الله، ولكن ما مرشومش هذا راه يترشم هذا العام. ها الزين تبارك الله 5000 درهم اللي شد مولاهم مشمش اللهم بارك. خروف ومشمش تبارك الله، القرن شاطبي تبارك الله اللهم بارك. سنان الحليب راه باقي فريخ اللهم بارك تبارك الله. الفولات ها الفولات ها هما مفروقات، ها الفرقة ها هي الله يبارك تبارك الله. ومشمش ديال السرح الله يبارك تبارك الله. مولاه شد 5000 درهم والرزاق الله، راه الله اللي تيرزق الله يدير الخير. تحياتي الخوت المغاربة جميعا. اليوم سمحوا لينا ما شاركناش معكم الاثمنه ديال السوق الله يبارك تبارك الله. ندوروا مع كامل صافي. تلقوا عزين، تلقوا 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 الله يبارك تبارك الله. اللهم بارك تبارك الله جمال اللهم بارك. خليه يمشي خليه اللهم بارك. هنا الخروفه راه شرينا هنايا من 37 حتى 41، من 1850 درهم حتى 2050 درهم المشرى. ما بقاش نتف على الزين، ما بقاش نتف الله يرضي عليك. القرقاع القرقاع ديال الخروفه كل متتبع تمشيو مع دقه دقه نكملوا ليه السلعة ديالو. راكم باغيين نشريو، راه نشريو نخرجوا 100 ديال الغلم من السوق، ولكن شرينا هاد البركة، هاد البركة تكون ثمن زوين، الله يجعل البركة. المشرى من 37 ل 41 ورزاق الله. الكركاع تبارك الله ديال الخروف تنشريو، ما تنشريوش شي حاجة ما هياش. الله ترزق. الله يبارك تبارك الله. عزل عزل هكاك، سير سير. الله يبارك تبارك الله. راه البيض البلدي قاعد قاعد قاعد. هنا ورا تعزل الراس والله يبارك. راه البيض البلدي المشرى من 37 ل 41، اللهم بارك تبارك الله. البيض البلدي هذا راه كل متتبع نمشيو مع دقه دقه نكملوا ليه العدد ديالو. الله يبارك. المشرى مغيز ديزو الكلام، اللهم بارك تبارك الله. ها الورد تبارك الله ديال الحوليه. هادشي راه تيبغي تتقالى، الله يبارك. اللهم تقلتي لا شريتي ثمن زوين. ولا تبركي على الرشامه. هذه طيحها ب 44، تديها ب 44 بحال هذه 2200 درهم باش تطيحها. لا بغيت تبقى تبرك على الرشامه تلحق وترشم ولا، ولكن راه خاصك الهريد الهريد الكساب تمشي وتعاود ترجع عدو وتعاود ترجع. كالي هذيك هذه وهذه. والله مولا مع ساعة ساعة وانت تقاتل معاه ساعة باش باع عليك. هذه 41 وهذه 39، هذه 39. ورزق الله. اللهم بارك. البارح البروجه دايرة 2100 درهم بحال هذه. 41 هذه 2050 درهم حوالي 46 ورزاق الله. البارح تباعوا 46 بحال هذه في البروج. يلا سير شارجي وعزيز، سير الله يسخر، سير الله يسخر. ومرحبا بالمشاهدين المغاربة جميعا اللي تشاهدونا من داخل الوطن ومن خارج الوطن. اليوم راه فيديو جديد تاريخ 30 شهر 9 2024. سير على الله، يلا سير جر وحده جر وحده، سير طلع سير سير على الله، سير على البيض بلدي تبارك الله. جر وحده جر وحده سعيد، سير على الله. مشرى مغيز واللي خاصو شي plan في هذا ال plan هذا راه مرحبا به. عندنا متتبعين صيفطين لنا l'avance في هذا ال plan هذا، واللي خاصو راه مرحبا يشد معنا النوبة ومرحبا به. اللي بغانا نبرعو راه مرحبا والف مرحبا. السلعة هذه راه نبت نبت، هذه راه كسب ولا خليها للعيد، بغيت تخليها للكسيبه مرحبا. حيد خليها لشي، حيد اسم محمد، حيد. سير على خليه يطلع سير. وخروفه مشمشه تبارك الله. سير طلق عزيز، طلق طلق طلق، كلم معاه كلم. سير الله يسخر، طلق طلق. يا سرجي وسيروا الله يسر والله يدير الخير. وتحياتي لكم الخوت المغاربة، بارطاجيو هذا الفيديو مع الحباب باش يستافدوا والله يسر. حنا راه سبب الاخوان. سير على الله. السلام عليكم الاخوان.